انا دبر راسك، لازم تحوس لي على الدجاجة تاعي. جدي الله يرحمك يا جدي، découvra cité bateau. خلينا من جدك، كاين على tendance تاع الدوار هاد الايامات، سرقت تاع الدجاجة وداير حالها. بشوية علينا، دوك نحوسوا لك على الدجاجة تاوعك وباذن الله نلقوهم ونعرفوهم يروحوا. هذا كاش ديبا ويدي فيهم. قهوتك. Merci madame. Madame، ما تعرفيش كش واحد عنده ديب للبيع؟ ديب؟ 17 دوار وارواح لي منا. شبيك امي العربي؟ مازال ما خلصوناش، وراك تعرف الحالة كيف راهي في الدوار. الله يجعل خير وخلاص. السلام عليكم. السلام ورحمة، مرحبا. اعطيني كيلو سكر وكيلو قهوة. واه شيخ، الفاتورة هي الفاتورة كبرت. تاش فاتورة هذه؟ يا راجل نسيبك هو يجي يدي من عندي السلعة ويقول لي نديها لدارك، انا راني ماركيت كلش. وشحال جات؟ ها استناني استنى. عندك 3 دوار وزوج سنتيم. المهم قهوة وسكر غدوه نجي نديهم، وزاريقات ما تجيش تعطيه كريدي. متهني متهني خلاص، متهني بسلامه، الله يسهل. قهوجي قهوة oui وتكون مرة. هاي لك حاجي مرة كيما طلبتها. قولي لي مدام، ما نلقاش عندك الخبز اليابس؟ وعلاك شايفني حليت restaurant؟ يا سبحان الله، دوار كامل ما فيش خبز اليابس. انا نقول لك علاش ما فيش خبز اليابس، parce que انتم ما تخبوش وترموه في la poubelle، normalement تمدوه للدبايب. وانت الخبز اليابس واش دير به؟ تمدو للدبايب؟ لا لا، نمدو للذيب. ديب؟ يا خيرة، انا ما نخدمش صناديق للصغار، نخدم غير الصناديق الكبار للموتى. الا حبيتي هاد الصناديق روحي لكاش menuisier اللي يخدموا لك. ايه نسحقوا باش ندير فيه الموتى. خالتي خيرة، وليدك الصغير مات. عيد الشر في راسك. مالا ليه؟ يا وباش ندير فيه عظيمات جويجاتي لداخل. روح اذهب اذهب. في ذاك نعطيك نصيحة يا خيرة، تاع واحد اخ، يا وخمي على روحك، دعوة راهي بدات تكبر. ايه خليني نشوف لك صندوق الله الله sur mesure ليك، دوك نميسرك. بعيد. الشر عليا. انا راني مزلت بصحتي ومزلت صغيرة. شوفوا حالتك نتايا يا شيخ الشيبوخ، يا اخي شيبة النار، يا اخي الشيخ من العجب. يا وغير انا اللي ندفنكم. ايه هيا روح انت، روح قريب بحرت المشتري. هاد الديب ديالك ما تبيحوليش. الذيب عنده مولاه، كي تمدي لي فيه 100 مليون دوار ما نبيعوش. و150 دوار تبيعو. انا مانيش نحوس على الدراهم، نحوس على الاجر. السيد هذا باباه مريض ودواه في الذيب، هو قادر يمد لي فيه السومه اللي نحب. حق القهوة مدام، انا نحوس على الخبز اليابس للذيب. علاش مدام؟ سمعك تهضري معاه. شحال تمدي لي باش نجيبهولك؟ راك تسمع من البعيد وما شكيتش يبيع لك الديب ديالو. شحال تقدري تمدي لي؟ 150 مليون. 195. وقال نروح. 200 مليون وفوق هاد الشيء ما نزيدش. وجديهم غدوه نجيب لك الديب. اسمح لي ذيب، mais انا تبالي شوية زدت عليه في الحكاية تاع جدك والذيابه هذه. لا كيف زدت عليها؟ normalement كي كتبوني كاع انت تجي في les épaules. لا حاشا ما كذبتكش، غير شي الحاجة اللي ما دخلتليش في راسي كيفاش جدك يحكم في كاع الذيابه. ولا انت عندك راس باه يتخلوا لك هاد المعلومات اللي فيهم من niveau. بدلنا ال sujet، ال matériel اللي وصيتك عليه جبته لي ولا مازال؟ راه واجد، بصح ما قلتليش واش راح دير به. بدلنا ال sujet والحق هنايا. C'est rare وين نجي وتسكتوا لي باش يكون هذا احترام impossible. sûr كنتو تحكوا على سراق الدجاج. عليك ليه تما تاكل ما تشوفني تهضر لي على سراق الدجاج. من هضرتك انا راني فاهم باللي راك شاك فيا ولا واش قال المارج؟ حاشا ولله، انا نشك في كاع الدوار وما نشكش في حبيبي، impossible. كي تشك في كاع الدوار وما تشكش في حبيبك، الا زعما تبين لكاع الدوار باللي انا simple في le choix ولا لا لا، ولا تا la voyante بين لنا ولا واش قال المارج؟ انا نفوطي عليه. انا فانيك parce que capable تكون انت سراق الدجاج. Fort possible. يلا la recherche. شي هو هذاك ماشي هو اللي سرق الدجاج، هذاك حوش على ذيب croisé. مالا شوف suspect واحد اخر. دحو كان واحد كادريتو من بعيد وراسي مال حبيب راني شاك فيه صاحبي، صرتو يقصر معاه. انا دبر راسك، المير راه قالب لي راسك، راه داير لي la pression اكثر من فوزيه مرتي في الدار، صاي؟ وهذه l'occasion تاعك باش تبين روحك، ماكش باغي فوزيه تفرح بك؟ ما غاسيري. ماكش باغي الدوار كاع يهيبك؟ ما تزيدنيش. ها؟ واللي يخاف منك هاك راك. صار عليك دحو. مالا بين لي حنت يديك. نقول لك حاجة دحو، سمردخ يردخ صاحبي، طايح اكثر من نايض، دوك بدل كاع عقلية في الدوار. اليوم دحو نجيب لك معايا قرطاس حميصه بالكمون وكاش يعرق ليستومي تلخلع صاحبي. انا عندي كلمة ونحب الناس اللي عندهم كلمة. تعطيني دراهم نروح عند الشيخ نخلص ونجيب لك الديب. ولا مولات الكلمة. هام دراهمك. ما كان انا نحسب. كيما تفاهمنا نتلاقاو من بعد. استقهويت؟ مازال. عيشة جيبي له قهوة، أنا نروح نحوس على الشاري. واش راح تخيط سروالو؟ خسارة عليك عمي العربي، هذه كاع la taille شدني ولا نطيح. هذيك la taille. عمي العربي، ما شفت حتى واحد حاب يشري ديب. يا بنتي قولي صباح الخير الاول ومن بعد سقسي. واش من صباح الخير؟ من البارح ما رقدتش، ما شفت حتى واحد حاب يشري ديب. Non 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 سيدي، انا ما شفت حتى واحد. انت اللي راكي تسقسي. عندي ديب وحبيت نبيعو. عندك ذيب. صح، كنت شاك واحد فيكم، شي ما مانيش غلط. ايا لعب الذرد انا حي عليا، يلا. تي شريتي اللي عندك الذيب اللي داير حاله في الدوار كلا كاع الدجاج. سقم ال pistolet تاعك من بعد هضر معايا. ماشي عندي la cheville عيانو، انا كي نخرج سلاح ما نحشموش. يلا تبعيني. تبقايش تلعب يا جماعة مرت المير وشغل كاع دولة صاحبي. اش وراك اش نهاي. هاك وهاك prochain village، كل واحد يطلق راسو. سيدي بال واش دي؟ كان تفانية. كاش affaire، كاش خرجات، انا نشوفوك. ما كان ni خرجات ni affaire ni والو، تا وليت بنادم قرعه، عندك sujet de conversation واحد ما يتبدلش غير الدجاج الدجاج الدجاج. Alors انا وليت نينفيتيك، c'est simple. نفكرك في الشهادة قبل زيارة ال croque-mort، هم حكموه سراق الدجاج. هليك يليق عباك باللي تا normalement تدي الاوسكار تاع اقرع بنادم في الدوار، ولات فيك واحد الطبيعة كاع ما نبغيهاش انايا، هادي تاع تقرعيج ويكيليك راك ديباسيتهم يا صاحبي، بزاف عليك يليك ضلت عاش في الناس. حيدر ديقة صاحبي ما نعرفه، حيدر ديقة. والله ما تحشمي يا بايا، تحطي يدك على الدجاج اللي انا عايشه به. والله غير ترديهم لي دجاجه بدجاجه. ها هي واحد السراقه. تاكلي الدجاجة؟ انا وطيشي في العظمات قدام المصلى، كون au moins جبتي لي زوج دجاجات، حسنه عليك صدقه. يا يما كيف يتعرق الدجاجة ديالي يا يما، ماشي تحسب هذا وين كملت ماتش في Champions League؟ وين لعبتي دجاجه؟ في برنابيو. ليه ما درتوش فينا الثقة؟ قسما بالله غير ما كاش اللي يزيد ياكل الدجاج في سيدي بالطو. السلام عليكم c'est réglé، ما كاش ال poulailler هكذا باه تفهموا شكون ربح الديب. En principe نقلع من la cuisse، نهبط للصدر bien comme il faut ونكملها ب les abats يا يما. شفتي التبهدايل اللي وصلتينا ليهم؟ شفتي؟ ها وين لوح وجهي انا ضرب قدام الناس الدوار؟ وين؟ بغيتي الدجاج قولي لي، انا نشبعك دجاج، كل نهار نجيب لك دجاجه. هذه كاع الصاره تاعك مع les clients اللي لحقاتك لهنايا والطمع، ها تحبي تشري ديب 200 مليون باش تبيعيه 300 مليون. اوه بشوية عليها بشوية، مازال ما كاين والو، رانا غير شاكين برك، مازال ما كونفيرميناش بلي هي. واش تكونفيرمي؟ قلت لكم عندي rendez-vous معاه على 12، خلوني نخرج نجيب لكم الديب. الله غالب القانون ما يسمحش، انا نروح نستناه. اسمح لي، فوق طاقتي، قانون فوق الجميع. شفتي البخس اللي وصلتيني ليه؟ شفتي؟ ها؟ شفتي كيف يهضر معايا؟ مليح. نقسم لك بالله عليك يليك، راك تشوف هاد ال geste كيما راني، خاطر ضربت غزاله هكذا sans voir. انا ما فهمتش لك، pourtant ني فاهم بنات في حياتي، mais هذيك ما فهمت والو فيها شيء. كيفاش انا jamais شفت فيها، mais ما على بلاش بيا شريكي، من الاخر ما نغطوش الشمس بالغربال، الطفلة ما على بلاش بيا. مصباح انا نسمع فيك تهضر، بصح نقسم لك بالله ما على بالي جاب لي رب، انا شاك في زوج عباد، كاين soit كاليطا soit شيريف، هما اللي يديروا هاد الصوالح. كيفاش ساعة وانا نشكي لكم ما بالكش على من انا نهضر، تمكسكو في روحك. لا لا ما تقول لي الخليله. نبلاكي اليوم ان شاء الله. بصح مادام كاين يماها بيناتنا ما عادش نلحق l'objectif هذا شريك، يماها تاني. لا لا، قول والله تما حبيت تقصد باللي عشقاتك الطفلة ويماها ثانيك، une balle ب deux coups. باشلو واش تشوف فيا ماكرون؟ اسمع، لا ما عندكش حل تمدهولي ما كان له تنطق، ابقى ساكت وتسمع يرحم بابك. الحل باين عليك ليك. ها انت راك مطلع فيلم في راسك Les Fous des amoureuses. ال titre تاع الفيلم هذا هو نتفليس direct. لازم تخرج من التخيلات عليك ليك، على بالك راك دخلت في couloir تاع الهبال تخلص عليك بكارطه حمراء مهبول direct. هكذا صرات لك في les débuts. بصح كاينه حاجة، انا ما روحش نبكي للناس. بهاد الهضرة يا اخ ماكش تشر العبده ومنا هم la droite تاعك. قلت لك انت موسوس، كتر كتر من ال petit suisse باش يروح لك التوسويس. la faute تاعي شي، la faute تاعي، انا خليت كاع الدوار جاي نفتح القلبيل. افتح قلبك، اش كيهمك الكوبوي؟ دير plan fixe عالدوار، condamné في روتين بلا liberté امنا. شوف الجناس t'avancer غير حنا نولو اللور. عيني يشوفو في غاشي mais فراسي toujours اللون. قدامي ربح الديب نديرو بلا دقيقة، كيما الشريف كي قابلني تلقى ديما بينا. نكره المعيشة تنفح لي عدلي زاد يا جديداش، ما نخلي انسان في راسي يا بار عيشة. انا يا عاشق بنت المير كي راسي سطو تاع الشريف، صرات الهادي مريم طايح فيها واحد شرف. نديرو لي زابير من داك زيارة للحبس، في سياسة عجدوري باللطة في اللطات. كيما عقلية تحميدة لي بيريمي ليها الكون، حنايا ما عندناش مشكلة باش نتقسمو البطولة. اونقلب بيري سيد فهم الديلر، توما تاع لي ستاتشو فيزي، حنا كي نفيزي ونتيري ودد الديزنا.